عودين احنا وياكم لبرنامج احلى جلسه. نيكول بتقولي لو ما غيرتي لون شعرك كان لون قبل الاشقر اكثر بيحصرك بادوار معينه؟ صح. يعني أنا دايما بحس إنه الشقر ما بيؤخذ على محمل جد للممثلة أو للممثل، هذا رأيي الخاص، مش معناتها هلا كل وحدة شقرة ممثلة تقول إنه أنا عم بقول، بس بحس إنه دايما بحطك بإطار إنه هيك من برا شكل حلو باربي. هلا يعني برأيك اللون يلي هو كثير حلو أكثر جدية؟ لا بس هلا أنا بعدني ما عم هلا ما عم بصور على الأرض، يمكن بكرة بس بلش صور شيء بغيره، بس هلا لا بتغيري للأغمق؟ ممكن اذا الدور بده هيدا الشيء، بده مصداقيه اكثر، لانه الغامق دافع على الشاشه. يعني نوي وحده شعرها اصفر او اشقر كثير تقنعك انها بنت بسيطه مستواها المادي. انا على طول بيقولوا لي بشوفك دافي توني على الشاشه، مشان هيك ايه. سنة اللوك ما بتحبي تغيري باللوك؟ سنة ناصر حبت تضل اللوك اللي هي فيه. بحس شوي انا كلاسيك اكثر، بس انه بامن انه كل حدا بيطلع على التلفزيون اذا كان عم بيقدم شيء لازم يعني ما يخلي الناس تزهق من شكله، انه دائما يعمل تغييرات. في اوقات بتنجبرك تعمل قصه او شيء، بس انه انا شوي اول شيء عمري ما بقى يسمح لي، ثاني شيء انه كلاسيك. لا بعدنا صغار سنة؟ ولو نحن صغار كثير. محمد شو ممكن التغيير بشكلك، شو ممكن قديش ممكن يخسرك؟ لا ما يخسرش لو انا بغير علشان الدور بس. يعني لو انا في الدور بغير شكلي ما عنديش اي مانع، يعني انا ما عنديش اي مانع ادخن دقن شعر اطول، ما فيش اي مشاكل بالموضوع ده. اطول؟ ايه ايوه ازاي؟ لا ازاي؟ مش ممثل باين لك كم سنه لتطول. الممثل يعمل كل حاجه، يطول ويعمل يتخن. يوقف على ايه؟ لا انا اقصد يعني ان يعني الممثل ممكن يغير في شكله عشان الدور ما ده ما يضروش، بس هو المشكله ان هو يغير غلط. يعني ممكن الواحد لو ما ذاكرش كويس الشخصيه يعمل شكل غلط، يبقى غيرت في شكله بتاعه بس يبقى عمل حاجه غلط مش مناسبه. بس هون اسالي نيكول، كنت تقبل مثلا تنصح 10 كيلو كرمال مسلسل؟ اذا دافعين لي فيه رقم ايه اكيد برجع بضعفهم على مهلي. والله لصير فوت من الباب هيك. لحظة شارليز ثيرون، لحظة خليني اقول شارليز ثيرون بفيلم مونستر نصحت وصار حرقت البو تبعها ليصير عندها نمش. مين؟ بس شارليز ثيرون بفيلم مونستر اخذ اكزاكتلي نصحت ما بعرف 20 كيلو وحرقت البو ليطلع لها نمش. بس قديش قبض عليه؟ لا اذا حدا احترق هون، بس هي اذا احترقت دخيله دخيل حرقه شو مهضوم. ايه بس اذا في كم مليون ما في مشكله. سنه يعني سؤال بعمل دايت على مهله وسبار شو ما تعطى له هم. نستقبلك على كرستين هون. نستقبل السيناريو ما تعطى له هم. مازن هيدا هلا لوك جديد هذا لوك جديد. شو قصته؟ قصته انه في عمل هيك عم يتحضر وحبيت جرب اذا هيدا اللوك إذا يطلع تحلط دافي. تحلق شواربك وتحلط كلها. ليه؟ ما هذا هو اللوك. لا انه عم تقول سنه اذا شي نهار جبروك هيك. ايه لا بس شو الشيء اللي مش ممكن تقبله كرجال؟ مازن عصبي. لا سوري سوري ولو تنسى. بس انه مثلا شو الشيء اللي مش ممكن تقبل تعمله بشكلي؟ ايه طبعا ما عندي مشكله. بحيالله شيء. ايه بشوفوني حامي كمان مش دافي. حامل؟ حامي وصلت لعندي حامل يا نيكول، معقولة أنا؟ بدلنا الياب. لا إنه مازن مستعد لأي دور. أنا مازن هي نيكول. على كل حال مازن هذا اللي حكينا عنه بالبداية، إنه طلعت أنت يمكن الواحد بينطلق من الشكل بس بيصير بعدين الأدوار مهمة يلي بيلعبها. الضيف اللي ضيفنا رح نستقبله هلا هو ضيف أكيد عنده ولع بشكله، والظاهر بهالموضوع إنه بحب المرايات كتير. نستقبل الفنان نادر الأتات. مساء الخير نادر. صعب مساك توني. بلاقي معك ضيوفك ومساء الألبسية. اهلا وسهلا. بلاقي معك شي مرايه ولا صعبه؟ بالبيت بعد. بالبيت. شو كيف بتشوف المرايه؟ يعني انت بالنسبه لك المرايه بحب المرايه. بحب المرايه. عصيره المرايه صار معي موقف هذيك المره هيك مهضوم. كنا عم نحضر سينما باحدى الصالات، فايتين كنا نحن واصحابنا، وكان معنا الملحن هشام بولس بنحييه كمان.
فتت على التواليت انا وطالع، كان واقف هو على الباب، انه نحن صرنا زمان مش شايفين بعض. عم بقول لي انه وينك مش عم تبين وكذا. في حنفيات على ايدي اليمين، هو على ايدي الشمال واقف، في حنفيات على ايدي اليمين ومرايات كلها، يعني الحياه كله مرايه. فقربت انا معنوياتي كثير عاليه بهيدا النهار، قربت دغري على المرايات. في 7 حنفيات، 3 عليهم حنفيه، 7 مغاسل، 3 عليهم حنفيه، نص صينيه لا، و3 الباقيين عليهم حنفيه. فجيت انا دغري عم طلع بحالي هيك وكذا، جيت حطيت نقيت لي ما في عليها مغسله. نقيت لي ما في عليها مغسله، حطيت ايدي تحتها وعم طلع بحالي هيك يمين شمال كذا هيك، وناطر المي لتنزل، وعم بفرك بدي انه الحنفيه ناطر المي لتنزل. وعشتها كانه في مي عم ينزل. لا ناطرها لتنزل، ليه مش عم تنزل المي؟ انه ليه كلهم حصلوا على المي وانا لا؟ عرفت كيف؟ طلعت طلعت هيك لقيت ما في حنفيه، كان بدها تصوير يعني، ضحكنا لك. بس بعدين لقيت اكيد رجعت نقلت غير واحدة. الاعلانات اللي شفناهم نادر، عم شوف بوست ثيابك. هلا اذا مش لابسه شو بتعمل؟ نفتح للزينة. هذا بينسال سؤال بينسال زينا بليز. بوست ثيابك. ما انا حاولت بوسها ما قبلت، ففشت خلقي بالثياب يعني. فشت خلقي بالثياب. انه اي شيء من ريحه. لا حسيت في تعليق عندك على الموضوع بوست ثيابك. تخيل المنظر نيكول. انه غريب العنوان ايه انه بوست ثيابك. بدنا نسمعها، يلا نسمعها. اكيد نسمع. فوت عليها دغري اكيد. تقول علمتي بالا ما تحسي يا بغرت عليك من حرامك، شفت تيابي عالكرسي انا قمت وبوست تيابك، والله بيعلم شو حسيت لما فستانك ضميت، يا ريت بقضي يا ريت ليلي مطرح فستانك وشفت تيابي عالكرسي. نادر حلو كثير. وحياتك تيابها وين هلا؟ لكن ما كانت حقيقتها ما كانت بقلب ثيابها، لكن بركي الفستان. لا اجت عوضتها، اجت عوضتها. صبايا الستات هونيك عندهم شيء يقولوا. زينة تفضلي. عم بطلع في الكليب بعمل لك اياها، كان الفستان على الكرسي، بدكم تديروها القصه غير. خلص كثير محترمه غنيتك وصوتك كثير حلو، عن جد صوتك حلو كثير حبيناها. اتفقنا صار فيك تكمل مع الشباب، نحن البنات اتفقنا. مش من بلا انتباه نحن كيف قاصرين. على فكره انا عملنا هيك بنات بمال انا فكرت اصلا لا لك زينه كيف عملنا بنات بمال، ده اللي تعلي بنات بمال. انه هيك، لا انه لا هيك شباب توني انت لا تصنف، انت اكبر من هيك، انت زينه جيب لنا كريستينا عمول معروفه عدنا اياها معنا. بنجيبها. نادر انت بحال يعني هيك قطع على العمر وحسيت انه بحاجه مثلا لعمليه تجميل مع البوتوكس، بتعمل بوتوكس؟ هلا الكل عم يعمل، العمر يعني بيأثر على الوجه وهيك، ما تعمل مش بطريقه، لا انا ضد الفكره من اولها ضدها ابدا. ضدها نعم. بس مع العمر يعني بيكسب الواحد هيك، حتى لو شفت تجاعيد بوجهك ممكن، ما بعرف يعني. ممكن. زينة ليه بتكرهي هالقد عمليه التجميل؟ ما بحب، ما بتحمل ابدا. طيب ليه هيك اليوم ليه؟ لا عن جد، لا نيكول مع كل لا زينة هيك مبين. عن جد بتحس انه بتبطل نفسك، عرفت شو قصدي؟ يعني عبالي انا وعم بكبر ضلني اشوف صوري من انا وصغير هيك انه اعرف حالي اتليست، عرفت؟ اوقات التجميل يعني شو الواحد بنحرق الصور. اذا حدا زينة غير بالتجميل من دون ما يغير اذا بدك الشكل الاكسبرسيون من دون ما يتغير كمان مش معه.
ما بعرف في نكته خبروها من يومين، قال واحد هدي صاحبته او مرته او حدا يعني هديها خاتم اوكي، بس انه طلعت هي فيه قالت له انه هيدي منا المازه مزبوطه، انه فيك مش شو بتقولي فيك؟ تقليد زيف تقليد. قال لها حياتي مع الرموش تبعك التقليد، مع مناخيرك التقليد، مع الاكستنشن التقليد، كثير لبق لك الخاتم. انه اذا كلك تقليد بدك شيء تقليد يعني.